الو zusammen واش راكم ان شاء الله تكونوا ملاح. الوغ اليوم نهضروا على لونيتي نوما ليكسيون نوما 3. Ja, Entschuldigung. Technische Fortschritt معناتها حنهضروا على التطور والتقدم التكنولوجي. الوغ في هاد لونيتي قادر التكست تاعنا يعطينا لا ديفيرونس اونتر كيفاش كنا عايشين بكري وكيفاش كنا عايشين دوكا، واش كاين العفايس جدد. باغ اكزومبل كاين كومونيكاسيون سميتل، كاين ترانسبورت ميتل، كاين ماس ميديان، الحياة بزاف تبدلت. هاد التكنولوجي مليحه وماشي مليحه، هاد التكنولوجي بيها تسبب التلوث البيئي ومفيرتفيرشموتسونغ. الوغ فيها بزاف عفايس. ابارتيغ انا لي سوجي اللي شفتهم قريب كاع لي باك، يعني ما كاش زعما سوجي يقول لك غير يهضر لك على التكنولوجيا وحدها، لازم تكون ريلاسيون كيما هذا 2008 يعني هضرنا كيفاش كانت الحياة بكري ودوكا، هضرنا على واش كانوا يستعملوا في وسائل النقل، هضرنا تاني على التلفزيون. هذا واش هضرنا على فان قالك aber hat uns dieser technische Fortschritt ein besseres Leben mitgebracht. تاني معنى على technische Fortschritt. alors le sujet كي العاده انا حبيت برك نهضر باللي هاد لونيتي معناتها فيها عفايس ملاح وفيها عفايس ماشي ملاح، فيها لي بوزيتيف وفيها لي نيجاتيف. يعني ليش نشوفوا خطشخت عفسه مليحه صح، بالتليفون نهضروا مع كاع الناس، كاين الانترنت بدون دي انفورماسيون، ما نقتصروا الوقت ديالنا، نربحوا الوقت نشولديكو نربحوا الوقت سايت فيردينن. يا es gibt Transportmittel, unser Leben wird besser, ja unser Arbeit wird schnell, ja, wir leben im Luxus und so weiter und so fort. هادو ما كاع لي مو اللي نسحقوهم، وانا حطيت لكم في الانستغرام الفوكابولار كاع تاع هاد لونيتي. كلار الوغ كالعاده جاوبوا على لي كيستيون غشتش اودر فالش كومبيني غنزي جيبن زيدن تكست اينن تيتل كيما لو تيتر هنايا كيقول لك الفرق بين بكري واليوم، الحياه تاع بكري ودوكا، لي بوزيتيف ولا لي نيجاتيف، ولا على كاش اله تكتبوا هذيك الاله، الا لو تكست كومبلي هضر على التلفزيون تقولوا تلفزيون، تقولوا داس فيرزين هضر على راديو داس راديو. كلار ومن بعد واش عندنا فورتشات، عندنا لي سينونيم لي زونتونيم، عندنا Wortbildung bilden sie aus dem folgenden Substantiven die passenden Verben. معناتها تجبدوا ابارتيغ من هاد لي دو سوبستانتيف تجبدوا دي فيرب. صح قرينا احنا قاعدات كيفاش نجبدوا، بصح كاين دي مو كيما داس فيرزين ما كاين، ما نقدروش نحو لو داس ونحو لو ان ناين يولي فيرزين كلاين geschrieben كيما داس بروغرام تولي بروغراميرن. كلار bilden sie Substantive aus den folgenden Adjektiven. عطالك adjective وتجبدي substantive bien sûr avec l'article كيما دي modernität oder die Modernisierung والاخرى دي Schönheit. ترجموا بالعربية. sitzen sie ins Präteritum, sitzen sie ins Perfekt, sitzen sie ins Passiv. هادو ما قاعديك لازم تكون عندنا القواعد. فينال زات امتسو دامت كيما فهمتكم كيكونوا لي دو سوجي لي سوجي ديفيرون واش نديرو، كيكونوا لي سوجي لي ميم واش نديرو. هنا قالك خيري وحده فيهم، كيما هنا عندنا فيغ وعندنا فيغ عندنا لي ميم سوجي، عندنا دغوا نديروهم في زوج. كلار ergänzen sie mit der passenden Konjunktion. دامت قريناها يجي لو فيرب دل على لو بوت ويجي لو فيرب ديالها à la fin conjugué ولو سوجي يقعد. زوفول als auch معناتها لي دو وي، فيدر نوخ معناتها لي دو نو، ومتسو لو فيرب تاعها يجي à la fin à l'infinitif. كلار ولو سوجي تاعها يروح. ديكليني غنزي كالعاده لازم نعرفوا هذاك الوقت افيك لارتيكل ديالو، ونعرفوا لي بريبوزيسيون اللي قبلهم، لي فيرب اللي قبلهم الى دوموند اكوزاتيف داتيف اوردر جينيتيف. كلار وهنايا البرودكسيون اكريت هنايا طاحوا زوج، وحده فرنسيين argumentieren sie قال لك das Fernsehen ist das populärste Massenmedium, es hat aber auch viele Nachteile. Welche sind diese Nachteile? Argumentieren Sie Ihre Antwort mit Beispielen. Alors
كي يقول لك هضر لي على كاش آلة، يقول لك اعطيني لي بوزيتيف نعطو غير لي بوزيتيف، اعطيني لي نيجاتيف نعطو غير لي نيجاتيف. كي يقول لك اعطيهم لي في زوج مدوهم في زوج. كلاغ؟ ماشي يقول لك ناختايلو انت تذكر ناختايلو تذكر فورتايلو. ناي das ist falsch. Klar? Thema Nummer 2. Die Massenmedien spielen eine positive Rolle in der Gesellschaft. معناتها يلعبوا دور في المجتمع. alors à partir من هاد التعليمات تقدروا نتوما التعليمات الوحده الاولى التيما ايس لو شوا الاولاني تقدروا التعليمه ديروها مقدمه. كلاغ؟ مام تيما 2. schreiben Sie mit Hilfe folgender Stichpunkte einen Aufsatz. اكتبوا production écrite من هاد لي Stichpunkte. كلاغ؟ الفوكابولار قاع تصيبوه في الانستغرام ديالي فراولينا دويتش ليغرين. alors les réponses. تيما 2 يحلو هنايا هضروا على دي Massenmedien. وبيان سور في البرودكسيون écrite استعملوا لي كونجونكسيون sowohl als auch entweder oder damit zu هكا باش تجي البرودكسيون ديالكم غيش. So, das ist alles für heute. Viel Glück und tschüss.